انا مواطن تونسي عادي، هازين عندي صغار، هازين drapeau تونس. هما عندنا لا اله الا الله محمد رسول الله. هو مواطن تونسي عادي. انا دايخ، انا معناه انسان مدمن نتاع اعلام، اعلام يسب فيا وانا نشري نقرا له. معناها التلفزة نتاعها ما نتفرج فيها اصلا. علاش؟ وينو الاعلام توا؟ انا نحب نبهت باهت انا الاعلام وقت اللي drapeau كما هذا تمس، فهمتني، ولا خربت الدنيا. علاش؟ لان، فهمتني، توظيف سياسي باش يظهروا باللي هما مناضلين واللي هما، فهمتني، معناها توانسة طيارات واللي هما كذا، وهما كلهم منافقين. الاعلام بصفة عامه، غدوه الحي في الجرايد، انا نقرا فيهم الكل. غدوه الحي في الجرايد يقولوا؟ المرة اللي فاتت قالوا، فهمتني، ولا هاو الاسلاميين، فهمتني، خرجوا كمشه في اسمها. الاسلاميين ما يحبوش معناها المشاكل وما يحبوش الواحد كان يهجوا البلاد يسكروها. مسيبين جماعه، فهمتني، معناها جماعة كلاب، فهمتني، يقولها انا كلاب. البارح نسمع في التونسية نتفرج في هكا تسمع هذيك، هو ابوها شيوعي وامها فرنساويه، وفهمتني، وراضعه، فهمتني، شيوعية والالحاد في لسانها في فمها مع الحليب. انا ولادي راضعين قران وراضعين واحد تحكي عن الاسلام. من تعرفوا وين الاسلام اصلا؟ تناقش في الاسلام وتناقش فيه اصلا. وهالحكومه هذه اللي ماهيش مستعرفه بها نحبها انا. انا حبيت تسجل وحدي وحدي تو نعطيها على راسها. اللي، فهمتي، الحكومة هذه شكون جابها؟ ما هو جابها الشعب. هي ما ساعدهاش على كيفها هي، معناها واحدة، فهمتني، ولا جرد مسخه، فهمتني، ماشية لفرنسا مقابله واحد هذاك الكلب هذاك بريك، فهمتي، واحد خامج ناتن، واحد له انسان ما يكسبش الشامه انسانيه اصلا، ما هوش انسان. والحيوان ربي سلطة باش معناها، فهمتني، ولا يقوم بواجبه. الحيوان قاعد يقوم بواجبه، وهو له حيوان وله انسان. والشخص هذاك اللي حاسب روحه، انا ولادي، فهمتي، طيارات علما وادبا، وبناتي، فهمتي، ولا تو قاعدين، فهمتي، كذا. وينهم اللي شادين؟ قال شنو؟ قال، فهمتي، المراة يحبوا. هاو لا، هاي مرتي، هاي بحذاي، وريها له، هاي مرتي بحذاي، وهي اللي تكركر فيا مش انا نكركر فيها. احنا ما عندناش نساء نخزنوهم في الفريجيدارات، اما افلام عاملينها ويحبوا يظهروا باللي هما طيارات ويحبوا يظهروا باللي كذا. الحصيلة الدستور هذا باش يتعمل، نقول لكم حاجه، الدستور انا واحد من الناس والشعب الموجود الكل عملوا عليه استفتاء واضح. الاستفتاء اللي يحبوا الشعب خليه يقع باهي، عملوا له استفتاء. لا جايبين، فهمتي، النهضة قالوا، فهمتي، ولا مسيطرة معناها كذا، ولا جايبين معناها وعاملين لي هاو قالوا جماعة سلفيين وجماعه معناها، فهمتي، ولا تبليغ، وهو جماعة ولاد الحرام ولاد الكلاب يفرقوا في المسلمين شيعا ومللا. احنا مسلمين، ان دين عند الله الاسلام، لا بتبليغ ولا تكفير ولا ما نعرفش شنية. ان الدين عند الله الاسلام، ربي ما قال ثم اسلام، ان الدين عند الله الاسلام. تبليغ والا، فهمتني، ولا معناها جهاد اسلامي ولا جهاد ما نعرفش ولا كذا، ولاد الحرام باش نتلاقوا نتناقشوا هذه زعما حلال ولا حرام، هذه زعما ممكنة ولا مش ممكنه. الشعب التونسي مسلم، يسكر ومسلم باهي، ما يصليش. انا نتعدى في ماشي للجامع والله العظيم راكزين التبابز ويقولوا لي يا حاج ربي يدعينا، راهو يفسق ويفسد ومسلم. لا اله الا الله محمد رسول الله. هاي طفله هاي ما هيش لابسه لا خمار لا وذني. لا اله الا الله محمد رسول الله. هاي الناس كل باهي معناها تعيش مسلمة وتموت مسلمة. وهالكعبات هذوما انت كفرت روحك. العلمانيين هذوما الملحدين انت ما تمنش بربي اصلا. ما دامش معناها ما معنى كفر؟ كفر اي جحد. انت ما قلت ما ثماش اسلام، اسلام ما ثماش. انت كفرت روحك، انت كافر بصريح العبارة نتاعك. انت كافر وحدك، كفرت روحك، قلت انا الاسلام هذا ما استعرفش بيه. يا اخي ما استعرفش بيه، خليه لبا ليه اللي استعرفوا بيه. دي خمسة كعبات مسيطرين على الاعلام، 5 جرايد و6 تلافز، فهمتني ولا؟ الواحد كي يسيب ريحه ناتنا تو يفسدها الكل، واحد بركة يفسد الواحد هذا الكل. البلاد هذه راهي مسلمة، والبلاد هذه، فهمتني ولا، راهو شوفك الشيوعيين وكل الملحدين يتصوروا، فهمتي، باللي نهار من نهارات تونس هذه باش تجي شيوعية وتجي ملحدة وعلمانيه، راهو بالباب المستحيلات. الشعب يسكر يعمل الامور الكل الا مع دينه ما يلعبش. واضح هذا اللي نحب انا. والاعلام غدوه الحي انا نقرا له، فهمتني، كيما الكلاب هذاك تاع الصريح، هاك السلاح الطرابلسي، والاخر هاك الوليد المازري هذاك اللي في عهد بن علي يكتب، فهمتني ولا، الاخوانجيه بهم وعليهم. توا تقلب 380 درجه. فهمتني؟ قلبوا توا ولوا، فهمتني، ولا مناضلين. انا سيدي واحد من الناس ومن الشباب، عندي الفيديوهات نتاعي في هذايا، في الشارع هذايا، انا ومرتي وصغاري مشاركين لهنا باش طيرنا بن علي. هاتوني انتم des vidéos فرابتوا في ظهر واللي انتم شاركتوا في البلاد هذه. انا عندي des vidéos بولادي بالصغار، هاهم بالصغيره بالكل حتى الكبير بالكل شاركوا، وحتى كلب ما عمل علينا مزيه. ولا اله الا الله والله اكبر، والله اكبر، والله اكبر.